اللي بتعطيه كتير بيقلب عليك كتير، اللي بتسامحه كتير بيتطول عليك كتير، اللي بتكون معه طيب بينزل من قدرك. هي قاعدة. لما صار معي هذا الموقف مع أشخاص كنت أنا شايفتهم قراب، هن حقيقة ما هن قراب ولا رح يكونوا قراب بحياتهم، نحن قربنا نتيجة إنه هن كانوا هن بيوحوا لك بوقت معين إنه بيحبوك، هن بيكونوا بيحبوا خدمتك لإلهم، دلالك لإلهم، اهتمامك فيهم، ركضك فيهم. ففعلا تنعمى. جملة وحدة صارت لما صار معي هذا الشيء من زوجي، أنا وقعت بمعمعة مع هيك أشخاص وكانوا عم يستنزفوا طاقتي، وقال لي صفا أعطينا من وقتك. هاي الجملة كانت كفيلة تصحيني مثل واحد أعمى وفاق. طلعت إنه يا شو عم بعمل أنا، بشو ملتهية، بأشخاص عم ياخذوا لك طاقتك بطريقة كتير بشعة وعم يجروك لمكان مو مكانك، وعندك عندك ناسك الحقيقيين اللي أنت لاهي عنهم إنه مشان شو؟ الدنيا يومين بتعيشن مع الناس الصح. وعن جد الحياة ما أنا محرزة بقى لأنه للأشخاص الخطأ.